السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو اللي فات كنا اتكلمنا عن محاولات العلماء لتفسير سبب عدم العثور على أي حياة على الكواكب الأخرى حتى الآن، وابتدى العلماء يضعوا تصورات للأماكن المناسبة في الكون، واللي لو توفرت فيها عدة شروط من الممكن أن نجد حياة في الكواكب الموجودة في هذه الأماكن. وسموا المناطق دي النطاق الصالح للحياة، وقال عشان تتوفر حياة على أي كوكب لازم يكون الكوكب ده في المنطقة الصالحة للحياة بالنسبة لمجموعته الشمسية، وكمان تكون مجموعته الشمسية في النطاق الصالح للحياة داخل المجرة، وكمان لازم المجرة نفسها تكون في المنطقة الصالحة للحياة في الكون. ضربنا مثال على دب مجرتنا درب التبانة ومجموعتنا الشمسية، اتكلمنا فيهم بالتفصيل. واللي ما شافش الفيديو اللي فات وعايز تفاصيل أكتر هسيب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف. النهاردة في الجزء الثاني من الفيديو هنتكلم عن النطاق الصالح للحياة للكواكب في مجموعتها الشمسية، وتأثير الكواكب المجاورة عليها، ومقومات الحياة عشان تستمر وتتطور. بس قبل ما نبدأ ادعمنا باشتراكك في القناة وفعل زر الجرس عشان توصلك الفيديوهات الجديدة. النطاق الصالح للحياة للكوكب داخل مجموعته الشمسية. بيعتمد النطاق الصالح للحياة للكواكب حول النجم على درجة حرارة وضياء النجم الذي يدور الكوكب حوله، حيث تكون الطاقة الواصلة للكوكب كافية لأن يكون الماء في حالته السائلة، ولا هو قريب من النجم فتتبخر المياه به، ولا هو بعيد عنه فيتجمد الماء به. ومثال على ذلك كوكب الأرض، حيث تقع الأرض على مسافة 150 مليون كيلومتر من الشمس، وهي في موقع مثالي لتكوين الحياة والحفاظ عليها في صورتها السائلة، ولا هو قريب من الشمس مثل كوكب عطارد الذي تبلغ درجة حرارة سطحه 430 درجة مئوية، فيتبخر الماء به كما أن درجة حرارته لا تمكن العيش عليه. أو يكون بعيد مثل كوكب نبتون، حيث تصل درجة الحرارة به إلى 200 درجة مئوية تحت الصفر، فيتجمد الماء به. ودرجة حرارة الأرض معتدلة صالحة للحياة عليها واستمرار الحياة بها. وموقع الأرض في داخل مجموعته الشمسية فريدا من نوعه. أما إذا تأملنا حركة الأرض فهي تتأثر بانتظام في أثناء دورانها حول الشمس بعدة قوى. وبجانب جاذبية الشمس هناك أيضا جاذبية الكواكب الأخرى، خاصة العملاقة منها كالمشتري. تؤثر تلك القوى الجاذبية مباشرة في مدار الأرض وميل محورها الذي يستقر حتى الآن عند 23.4 درجة. كما أن القمر بسبب حجمه الكبير نسبيا مقارنة بكوكب الأرض، حيث يساوي حجمه ربع قطر الأرض، فهو يلعب دورا في الحفاظ على درجة ميل الأرض. ولذلك عادة ما يطلق عليهما النظام الأرضي القمري. المريخ على سبيل المثال لا يمتلك تلك الميزة لأن أقماره صغيرة جدا بالنسبة للكوكب. ديموس بقطر 15 كيلومتر وفيبوس بقطر 25 كيلومتر، لذلك فإن الكوكب غير ثابت في ميله، وأيضا بسبب جذب كوكب المشتري القريب منه مما يؤدي إلى تغير ميله، بس ده طبعا بيستغرق مئات الآلاف من السنوات. ولكن أي تغير طفيف في الميل يضرب المناخ تماما، وبالتالي يهدد استقرار الحياة، إذ يتركز ضوء الشمس على سطح الكوكب في مناطق دون غيرها مع كل تغير، وبالتالي تتغير قيم درجات الحرارة والبرودة والنظام المناخي بصورة جذرية. قد يكون المناخ رطبا جدا ثم يصبح جافا جدا، أو قد يتحول المكان ذو الطبيعة الصحراوية إلى غابة مطيرة. زي ما قلنا قبل كده إن التغير ده بيستغرق مئات الآلاف من السنوات. بالنسبة لوضع الكواكب الأخرى حول هذا الكوكب المرشح لوجود حياة عليه، الأمر لا يتوقف فقط على الأرض، بل له علاقة بكل مكونات المجموعة الشمسية. ولفهم هذه النقطة المعقدة دعنا نتأمل ما توصل إليه علم البحث عن كواكب خارج النطاق الشمسي إلى الآن، بعد اكتشاف أكثر من 4000 كوكب، حيث ظهر أن الشكل الذي تتخذه المجموعة الشمسية حاليا نادرا جدا. وعادة ما تكون الكواكب العملاقة قريبة إلى النجم الذي تدور حوله وليست بعيدة كحالة المشتري. وعادة ما تكون الكواكب الصخرية أكبر من الأرض ورفاقها، تسمى في هذه الحالة أرض فائقة سوبر إيرث. فما الذي حدث في حالة مجموعتنا الشمسية إذن؟ يتصور الباحثون في هذا النطاق أنه في بداية تاريخ المجموعة الشمسية تكونت 3 كواكب صخرية أكبر من الأرض في حجمها وكتلتها، وكان كوكب المشتري في تلك الفترة قد تكون في الخلفية بعيدا، ثم كما هو المعتاد تحرك ناحية الشمس، وكان المفترض أن يصل المشتري إلى منطقة قريبة من الشمس ويحطم بوجود الكواكب التي كانت في تلك المنطقة ويقف مكانها. لكن في حالة الأرض الخاصة فإن المشتري خضع لما يسمى فرضية تغير الاتجاه الكبرى، التي تقول أنه بعد تشكل المشتري على بعد نحو 3.5 وحدة فلكية من الشمس، والوحدة الفلكية حوالي 150 مليون كيلومتر وهي المسافة بين الأرض والشمس، حجر الكوكب إلى الداخل حتى مسافة 1.5 وحدة فلكية من الشمس، قبل أن يعكس مساره ويعود مرة أخرى لمسافة 5.2 وحدة فلكية. وده حصل بسبب ظهور زحل في خلفية المشتري، فارتبطا جاذبويا معا، وتمكن زحل من منع المشتري من المضي قدما لتدمير منطقة الكواكب الصخرية نهائيا، وجذبه للخلف مرة أخرى. لكن حينما اقترب المشتري من منطقة الكواكب الصخرية تسبب في بلبلة شديدة بين كواكبها، وتحطمت، وكانت النتيجة تكون 4 كواكب صخرية أصغر من الثلاثة الكبيرة. فهل يعني ذلك أن وجود كوكب زحل كان أساسيا للنشأة واستقرار الحياة على سطح الأرض؟ أم أن وجود كوكبين عملاقين بالنموذج نفسه ضروري لإبقاء الحياة على كوكب ثالث أقرب للنجم؟
إنه سؤال مهم جدا في سياق حديثنا عن فرص الحياة على الكواكب الأخرى، خاصة حينما نعرف أن سفر المشتري للخارج مرة أخرى تسبب في بلبلة إضافية للصخور الثلجية المحيطة به والغنية بالماء. بسبب ذلك انطلقت ملايين الضربات التي تلقتها الأرض في تلك الفترة، وكان السبب في حصول كوكبنا على مائه. لكن هذا الماء الثمين لم يكن ليبقى مستمرا على الأرض طوال 4.5 مليار سنة لولا الصفائح التكتونية، وهي الحركة الدائمة لقطع القشرة الأرضية تجاه بعضها بعضا. تلتقي الصفائح التكتونية معا وتصنع الجبال مثل الهيمالايا، وتبتعد عن بعضها بعضا فتصنع القيعان والوديان مثل الوادي المتصدع الكبير في شرق قارة أفريقيا، وتنزلق قبالة بعضها بعضا فتصنع البراكين. وكل ذلك كان يعيد تدوير الماء وثاني أكسيد الكربون ومعهما العناصر الضرورية للحياة عبر مليارات السنين. فهل نجد في المجموعة الشمسية كواكب تحتوي على صفائح تكتونية متحركة؟ للأسف لا. يعتقد أن المريخ كان كذلك يوما ما قبل عدة مليارات من الأعوام، الأمر الذي ساعده بالفعل على الحفاظ على الماء وربما النباتات والحياة، لكنه توقف عن ذلك. وكذلك فإننا نمتلك فقط تقنيات محدودة لتكشف لنا مدى شيوع الصفائح التكتونية في الكواكب حول النجوم الأخرى. ويتميز النجم التابع له الأرض وهو الشمس أنه يعتبر مستقر متوازن الحرارة، بمعنى أنه ليس له نشاط نجمي شديد أو انفجارات فتميت الحياة على الأرض أو تضعف طاقتها الحرارية كثيرا فتتجمد كل حياة على الأرض. كما أننا في منطقة بعيدة عن حدوث انفجارات المستعرات الأعظمية حولنا فتتسبب في القضاء على الأحياء. كما يحمل غلاف الجو للأرض الأحياء عليها من الأشعة فوق البنفسجية الضارة الآتية من الشمس. بالإضافة إلى ذلك فوجود القمر حول الأرض يجعل دورانها حول محورها مستقرا في الفضاء وتتمتع بتتابع الفصول السنة. فلو كان اتجاه محور دوران الأرض مهتزا أو متقلبا لما ساعد ذلك على نشأة الحياة التي نعرفها. كما تتمتع الأرض بمجال مغناطيسي يعمل على انحراف الرياح الشمسية عنا إلى أعماق الفضاء، أو يهبط جزء من تلك الرياح الشمسية المكونة من جسيمات شديدة الطاقة المميتة فوق قطبي الأرض بعيدا عن المناطق الآهلة بالحياة في صورة ما يسمى الشفق القطبي. كل اللي قلناه في الجزء الأول والجزء الثاني للفيديو عن شروط وجود الحياة على الكوكب بيوصلنا للمصفاة الكونية الكبرى، وبيصب كل ما سبق في فرضية اقترحها العلماء الأمريكيين بيتر وورد ودونالد براون تسمى الأرض النادرة Rare Earth Hypothesis، التي ترى أن وجود الحياة على سطح كوكب ما يتطلب عددا كبيرا من العوامل المعقدة وبعضها النادر تخفض جميعها إلى حد كبير احتمالات ظهور الحياة في الكون. اتفق ذلك مع فرضية سابقة اقترحها روبن هانسون أستاذ علم الاقتصاد بجامعة جورج ميسون. تؤكد فرضية روبن أن أي حضارة تبدأ من نجوم وكواكب في النطاق الصالح للحياة، لكن هذا هو شرطها الأول فقط. بعد ذلك نحتاج إلى الشرط الثاني وهو وجود جزيئات الحياة، الحمض النووي، ثم ظهور الأشكال الأولية وحيدة الخلية، ثم التعقد الخلوي التالي، ثم ظهور التكاثر بالتزاوج، ثم ظهور الكائنات متعددة الخلايا، ثم يتمكن كائن ما من استخدام دماغه، ثم المرحلة التي نحن البشر فيها الآن، وأخيرا القدرة على استعمار الكواكب أخرى والنفاذ إلى جوانب المجرة أو الكون بأكمله. لكن ماذا لو كان أحد تلك الشروط يمثل عجزا حقيقيا لا يمكن تجاوزه بسهولة في طريق أي صورة من صور الحياة؟ يسمى ذلك العجز بالمصفاة العظيمة أو المرشح العظيم. قد تكون سببا أوليا كنشوء الحياة، أو سببا يقع في مرحلة متقدمة، كأن تقوم النسبة الكبرى من الحضارات بتدمير ذاتها في أثناء تخطي مرحلتنا التي نقع فيها الآن إلى مرحلة تقدم حضاري أكبر يسمح باستعمار كواكب أخرى. من تلك الوجهة فإن الأرض إما كانت ضمن عدد قليل جدا من الكواكب المحظوظة بالمرور من تلك المصفاة الدقيقة قبل عدة مليارات من السنين، أو أنها ربما مقبلة على كارثة كونية أو حضارية، فالحضارات قد تفنى بضغط الزر على صاروخ نووي كوري أو أمريكي أو روسي مثلا. ربما نجونا من حروب سابقة، لكن هل نضمن أن ننجو في سياق تطور هائل في علوم الحرب؟ وهل تطورت عقولنا كفاية للتكيف مع كل هذا؟ فحينما سأل العالم إنريكو فيرمي أين ذهب الجميع، التي سميت فيما بعد بمفارقة فيرمي، فإن إجابة وارد وبراوني هي لا يوجد جميع كما تظن. لكنها ليست الإجابة الوحيدة، هناك افتراضات أخرى تقترح أن تلك الحضارات موجودة، لكنها لا تريد التواصل معنا لأسباب كثيرة. فإما أننا بدائيون للغاية، وإما أن الأمر مكلف اقتصاديا ولا نتائج جيدة من ورائه. على جانب آخر فإن حجم التقنيات الرازية الخاصة بنا لا تمكننا بمعيار فلكي إلا من النظر قبالة أعيننا في المجرة. بحسب معادلة العالم الفيزيائي الأمريكي فرانك دونالد ديريك الإحصائية، فإنه يمكن أن تكون هناك نحو 4590 حضارة ذكية في مجرتنا، وبفرض أنها جميعا توجد على المسافة نفسها من بعضها البعض، يجعل ذلك من المسافة بين كل منها 28 ألف سنة ضوئية. وإذا أضفت إلى ذلك حدود التفاؤل الخاصة بالمعادلة فستصل تلك المسافة إلى رقم ما بين 3979 ل 1361 سنة ضوئية، بينما أقصى حدود تلسكوباتنا البشرية هو 500 سنة ضوئية فقط. ربما قد يكونون موجودون في مكان ما في هذا الكون، لكننا لم نستطع رصدهم بعد. في النهاية يقول العالم الفيزيائي الروسي نيكولاي كارداشيف إنه يمكن أن تكون هناك 3 مستويات أساسية لأي حضارة:
المستوى الأول هو قدرة الحضارة على استخدام وتخزين الطاقة الواصلة إليها من النجم الذي تتشمس به. المستوى الثاني أن تكون الحضارة قادرة على صنع تقنيات تبلغ من الدقة والتطور بحيث يمكن لها أن تغلف نجمها كاملا لتستغل كل ذرة طاقة صادرة منه. والمستوى الثالث أن تتمكن الحضارة من استخدام وتخزين كل طاقة المجرة الخاصة بها. وقد أطلق على هذا المقياس مقياس كارداشيف. بعض العلماء أضافوا إليه المستوى الرابع والخامس والمستوى الصفري. ممكن نعمل له فيديو مخصوص إن شاء الله. أما بالنسبة لنا نحن الأرضيين فإننا ما زلنا نكافح حتى نصبح يوما ما في المستوى الأول، وربما أحد الكواكب يكون الآن في المستوى الثالث. وهنا تظهر مفارقة فيرمي من جديد اللي بتسأل رغم كل تلك الاحتمالات والإمكانيات الهائلة، لماذا إذا لم تأتي تلك الحضارة إلينا؟ أين ذهبت الحياة؟ ولماذا نحن وحيدون بهذا الشكل؟ والسؤال ده ليه إجابتين: إما إنهم لا يوجدون إلا في أفلام مارفل ودي سي ونحن وحيدون حتى الثمالة، وإما إنهم هناك بالفعل لكن لسبب ما لا نستطيع التواصل معهم. كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، وعقبال ما نوصل للفضائيين أفكرك تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتشاركنا برأيك، وإن أعجبك الفيديو اضغط لايك وشير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.